عشنا حياة حلوة وكنا مبسوطين كتير بآخر سنة مع بعض. وبعد ما اجتنا أميرة صغيرة فيديكا، نسينا كل الأيام السيئة وصحته لسوايام تحسنت. يعني أمورنا عم تتحسن كتير. لا تنسى شغلك، شغلك كمان صار منيح. ايه متري، مساعدة عمي أوم فادتني كتير بمجال شغلي كمان. ليكي كلياتنا مبسوطين. هي هي العيلة يلي بدي إياها، انتي وأنا وحياتنا الحلوة مع بعض. بدي أشوف الحيوانات. نحضر سباق السيارات. الحيوانات. سباق السيارات. أفلام كرتون. بدنا نحضر الحيوانات. سباق السيارات. تم إغلاق العديد من طرقات المدينة بسبب الأمطار الغزيرة. بالإضافة إلى ذلك هناك خبر مخيف جدا. تم إعلامنا منذ قليل أنه بسبب الأمطار الغزيرة.